سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هاني عاودت وليت لكم هاد الخطرة، بصح ماشي بوصفه، جيت حنديكم معايا في جولة خفيفة مع حباباتي. المناسبة تاعهم عيد ميلاد، وتاني وحنا بنتها جابت الباك، ونقول لها الف مبروك، ومبروك لكاع البنات اللي جابوا الباك وجابوا ال BEM والناس اللي تزوجوا. ان شاء الله ربي يفرحكم بيهم، وهذا العام ان شاء الله يكون مليء بالافراح والسرور والسعادة ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله ياماتنا كاع يكونوا افراح. والناس اللي ما جابوش ال BEM وما جابوش الباك، نقول لكم ما تقلقوش روحكم، ما خلصتش الدنيا، ان شاء الله العام الجاي تعاودوه وتجيبوا كيما راكو حابين ان شاء الله يا ربي. دوكا ما عليا غير نقول لكم ربي ان شاء الله يلاقينا غير في ساعة الخير، غير في اليامات الملاح، اليامات اللي فيهم الضحك والفرحه تدخل في قلبنا ان شاء الله يا ربي. هكذا حبيباتي حبيت ن partager معاكم شوية من الخرجه تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم، وحنزيد نخليكم تكملوا حتى يخلص الفيديو. ما تنساونيش بالتعليقات تاعكم، ما تنساونيش بال j'aime وت partager وديروا abonner la chaîne ديالي، هكذا باش تشجعوني ونزيد ندير لكم اكثر واكثر. هكذا حبيباتي تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا في ساعة الخير، والسلام عليكم.